المستمعين نتكلم عن المشهد أو نقول بمزق السودان. الآن إذا وصل الرئيس عمر البشير لرئاسة الدولة السودانية سوف يتفصل الجنوب بلا محل لسببين أساسيين، وهما السبب الأول أن المؤتمر الوطني من خلال حملته الانتخابية من خلال برنامجه الأيديولوجي لا يتنازل عن الموقف اللي اتخذوا في 89 الخاص بمسألة الشريعة الإسلامية. الحركة الشعبية ما زالت تطرح في ظل التعدد السوداني من تعدد في الأديان والثقافات مشروعة، وهذين المشروعين لا يمكن أن يكون هنالك دولة موحدة. المؤتمر الوطني بيعتقد وصول عن طريق الانتخابات للسلطة للمرة الثانية هي بتدي فرصة لنجاة الرئيس من الملاحق بالجنايات الدولية. نعم. وهذا مفهوم إذا وضعناه في السياق القانوني غير صحيح. يعني مسألة الجنايات الدولية إذا فاز البشير أو ما فاز سوف تكون هنالك إجراءات خاصة، إجراءات قانونية خاصة في هذا الاتجاه. إذن حين ينفصل الجنوب وحين تقوم انتخابات في هذا التوقيت الحسيس الذي يفتقد فيه السودان التماسك الداخلي بتاع النسيج الاجتماعي والتماسك حتى على مستوى الأحزاب السياسية ذاتها، سواء كان أحزاب اتحاد غيرها، تعاني هذه الأحزاب وحزب المؤتمر الوطني من مسألة بتاع التشظي وتشرذم داخلي. إذا تمت الانتخابات بنفس النهج وبنفس السيناريو اللي قاعدين نشاهدوا الخطب على مستوى التلفزيون سوف تنهار الدولة السودانية، سوف تتكرر التجربة الكينية للمرة الثانية، لأنه مستوى الخطاب اللي نحن قاعدين نشاهده ما مستوى بيحفز القوى السياسية عشان تدخل في انتخابات تنافسية. هو ممكن خطاب يكون أقرب للحرب، أقرب من أنه يكون في خطاب لتحول ديمقراطي. وحقيقة هذا ما نخشاه. أما التوافق اللي ذكرته الأستاذة أسماء ما بين رؤية المؤتمر الوطني والرؤية الأمريكية فيما قالوا المبعوث الأمريكي جريشن، تماما لدى الإدارة الأمريكية مصالح في السودان ولا تستطيع أن تحقق هذه المصالح إلا في ظل هذا النظام. نعم. طيب دعني أذهب سريعا إلى العاصمة السودانية الخرطوم، ومعي عبر الهاتف من هناك الدكتور ربيع عبد العاطي وهو مستشار وزير الإعلام السوداني. دكتور ربيع، هناك اتهامات من المعارضة بأنكم تستغلون وسائل الإعلام الحكومية فقط في الترويج لحزب المؤتمر الوطني الحاكم، ما هو ردكم؟ جدا ذلك لأن أجهزة الإعلام السودانية خلال مرحلة الفترة. أعيد السؤال مرة أخرى على الدكتور ربيع عبد العاطي وهو مستشار وزير الإعلام السوداني. دكتور ربيع، نعم. سؤالي مرة أخرى، اتهامات من المعارضة بأنكم تستغلون وسائل الإعلام في الترويج فقط لحزب المؤتمر الحاكم، ما هو الرد؟ هذه فرية عظيمة جدا. أولا أجهزة الإعلام السودانية خلال فترة الحملات الانتخابية كانت متاحة لكافة الأحزاب السياسية، بل كانت قناة النيل الأزرق السودانية حصريا للمعارضة، ولقد شاهد المجتمع السوداني برمته كيف أن المعارضة كانت توجه سهامها نحو المؤتمر الوطني دون أن يكون أي وجود للمؤتمر الوطني، بالإضافة إلى أن الآلية الإعلامية التي شكلت من قبل المفوضية العامة للانتخابات، هذه الآلية قسمت الزمن بين الأحزاب. الزمن الرئيسي في أجهزة الإعلام سواء كانت المرئية أو المسموعة بالتساوي، ولقد شهد المواطنون هنا كيف كانت هذه الأحزاب تقول في برامجها وتعلن في برامجها الانتخابية وتهاجم المؤتمر الوطني، وأن هذا الذي أشار إليه الأخ الكريم لا علاقة له أبدا بالواقع، والمواطنون السودانيون يشهدون بذلك، والذين كذلك يديرون برامج قناة النيل الأزرق يعلمون ذلك، والعالم كله قد شهد كل تلك الجولات التي قامت بها المعارضة من خلال الأجهزة المسموعة والمرئية وخاصة أجهزة الإعلام القومي هناك. نعم، لكن دكتور ربيع يعني دعني أكون أكثر صراحة معك، يمكن أن نخصص أوقاتا طويلة للترويج لمرشح بعينه ونعطي للآخر فرصة صغيرة ونقول أننا تساوينا ما بين المعارضة وما بين الحكومة، هل يحدث ذلك بالفعل؟ لا، لم يحدث ذلك أخي الكريم. أولا لم تكن هناك فرصة محدودة بالنسبة للأحزاب، بل كانت الفرص متساوية، وأن الذي يشرف على توزيع الفرص ليست هي الحكومة،
وليس هو المؤتمر الوطني، وإنما هناك آلية، هذه الآلية تابعة للمفوضية العامة للانتخابات. نعلم أن الآلية التي شكلت من قبل المفوضية هي آلية تمتاز بالاستقلالية التي كونت بها المفوضية، وأن المفوضية تعمل بخصوص القانون، قانون الانتخابات، نعم. وأنها ملزمة تماما بأن تقوم بالأعمال وفقا لما نص عليه القانون، ولا توجد أي انحيازات أو انحياز نحو هذا الحزب أو ذاك الحزب، لأن العملية ليست عملية سياسية. وأعتقد بأن ما أشارت إليه بعض الأحزاب في هذا الصدد ما هو إلا عبارة عن غيرة سياسية أو ضعف أدى بها إلى أن تسوق مثل هذه التبريرات الغير مقبولة والغير معقولة. نعم. طيب ضيفي الكريم الأستاذ عبده حماد هو محلل سياسي وقريب من أوساط المعارضة السياسية وقيادي أيضا في حزب الأمة، يريد أن يسألك سؤالا. إليك أستاذ عبده. دكتور عبد العاطي، تفضل اسأله حضرتك. حقيقة دكتور عبد العاطي، نحن ظلينا نتابع منذ فترة طويلة الإجراءات اللي قاعدة تقوم بها المفوضية التي تشكك في نزاهتها القوى السياسية. هذه المفوضية ألم ترتكب بعض المخالفات القانونية سواء كان على مستوى القانون اللي خاص بالعملية الانتخابية، وأيضا ارتكبت مخالفات قانونية في داخل الدستور الانتقالي؟ أولا هذه المفوضية إذا كانت هذه الأحزاب ترى أن هذه المفوضية قد خالفت القانون، فهذا أمر أنا أعتقد أنه قانوني وليس سياسيا. هناك محاكم موجودة، هناك المحكمة الدستورية، هناك، لأن هذه المفوضية تعمل بموجب القانون. فإذا كان هناك من يرى بأن هذه المفوضية قد ارتكبت خطأ أو خالفت القانون، فإن القنوات معروفة جدا بإبطال مفعول هذه المفوضية وإبطال مفعول الإجراءات التي اطلعت بها. لذلك لا أرى أي مبرر لنقض ما تقوم به المفوضية، وهي مفوضية مستقلة وشكلت بموجب موافقة من قبل الشركاء في حكومة الوحدة الوطنية، وحتى النائب الأول لرئيس الجمهورية هو الذي قام بالتوقيع على قرار المفوضية، وأن قانون الانتخابات الذي بموجبه شكلت المفوضية حاز على الإجماع من قبل المجلس الوطني. وبالتالي فإن الذي يجري ليس عملا سياسيا حتى يتم النقد فيه سياسيا، وإنما إذا كانت هناك أي دعاوى من هذا القبيل فإن أبواب القضاء واسعة، لأن العمل ما تقوم به المفوضية إن كان خرقا للقانون نعم. هناك محاكم يمكن أن ترد الحقوق إلى أهلها، ولكن لا أعتقد أن هناك خرق للقانون، وإنما هذه دعاوى سياسية. وهذه الدعاوى السياسية السبب الرئيس فيها أن هذه الأحزاب شعرت من خلال الحملة الانتخابية نعم. بأنها عاجزة وفقيرة وليس لها أي انحياز. شكرا لك دكتور ربيع عبد العاطي مستشار وزير الإعلام السوداني على هذه المداخلة من العاصمة السودانية الخرطوم. ودعونا مشاهدينا الكرام نذهب سريعا في قراءة لهذا المشهد السوداني الانتخابي، ماذا يحدث في السودان عبر هذه السطور، ونعود بعد ذلك. دعوني أعود مرة أخرى إلى الأستاذ عبد الملك النعيمي، وهو المستشار الإعلامي لسفارة السودان والممثل أيضا لحكومة الوحدة أو القيادي في حزب المؤتمر. أستاذ عبد الملك، يعني هل يمكن بالفعل أن يختزل تاريخ السودان من أجل شخص حتى يبقى في السلطة، حتى لا يتم سجنه أو محاكمته؟ هل يمكن أن نعيد تاريخ السودان أو نضع تاريخ السودان في هذا الوضع؟
هل توافق على ذلك سواء بصفتك الحزبية أو بصفتك الحكومية؟ يعني أولا شعب السودان شعب واعي جدا، نعم، وشعب مثقف جدا. لا أظن أن يوم من الأيام أنه يكون رهين شخص. نعم. لكن الآن دعنا نتحدث عن حقائق وواقع. الآن عندما نتحدث عن الرئيس عمر البشير ونتحدث عن يعني الحظوة بتاعته في أنه ينال أكبر الأصوات، لأنه عنده تاريخ بتاع 20 سنة يستند عليه. تاريخ ال20 سنة ده يختلف فيه السياسيين بموجب الخلافات السياسية، نعم. ويتفق فيه آخرون وفق الإنجازات التي تحققت على مستوى السودان. يعني هي رأيته الشخصية، ولكن دعني أقول لك أن تاريخ السودان هل يمكن أن يعني يختزل قطعا لا يختزل في شخص واحد؟ لا قطعا لا. تاريخ شكرا. السودان لا يختزل في نعم. شخص واحد. لكن أنا أقول لك عندما نتحدث عن رئيس الجمهورية نتحدث عن رمز لسيادة وطن وليس صحيح. عن شخص. صحيح. وأي رئيس دولة هو رمز أيضا لسيادة الوطن. نتحدث عن أنه هذه الحكومة نعم. أوقفت حرب 50 عاما بين جنوب السودان وشماله، ووقعت اتفاقية نيفاشا. لأول مرة يحكم الجنوبيون جنوب السودان نعم. بموجب الاتفاقية نفسها. نحن نعلم إنجازات الرئيس البشير تماما، ولكن هناك اتهامات معارضة. أنت ترفض يعني هذه الإجابة. الأستاذة أسماء، تعليقك يا أستاذة أسماء. يعني أنا في رأيي أنه السودان الآن في مأزق حقيقي، وأنه بدون أن تجلس الأطراف لحل القضايا المختلف عليها، وفي مقدمتها قضية المحكمة الجنائية الدولية التي ستظل سيفا مسلطا على السودان يلاحقه، ستكون هناك مشاكل وصعوبات جمة. وأنا أعتقد أنه دول جوار السودان وعلى رأسها الدول العربية يجب أن يتحركوا من أجل دعم إحداث تحول حقيقي في السودان. أكبر دولنا العربية والواسطة بين دولنا العربية والقارة الأفريقية، والذي أي استقرار أي حدث يمس باستقراره وأمنه سينعكس على منطقته كلها. قضية المحكمة الجنائية على رأس القضايا التي ينبغي أن يتم التوافق عليها من القوى السياسية السودانية وحل مشكلة دارفور، وهذان الأمران ربما يحكمان أيضا قضية الوحدة التي سيتم الاستفتاء. يعني ربما لم يتبقى لدينا الوقت الكثير، ولكن يعني بنعم أو لا وتحليل صغير، هل تعتقد أن السودان سيكون هناك جمهوريتين منفصلتين شمالا وجنوبا في 2011؟ إذا أتى المؤتمر الوطني في رئاسة الدولة السودانية حيكون هنالك دولتين، وربما تكون هنالك دولة ثالثة. هو مقدم دارفور نعم. إذا تجاوزت هذه الانتخابات دارفور بنفس النهج نعم. اتخذوا جريشن المبعوث الأمريكي على أساس أنه يكون هنالك عملية بتاع الترجيع نعم. زي ما حصلت أجلوا الانتخابات في جنوب كردفان في دارفور. نعم. سوف يكون هنالك دولتين نعم. وربما تكون هنالك دولة ثالثة في المستقبل القريب. أستاذ عبد الملك، هل تعتقد؟ أنا أقول أنه الوحدة ستكون هي خيار أبناء الجنوب في 2011. ودليل على ذلك أنه الآن الرئيس البشير مرشح المؤتمر الوطني زار 7 ولايات في جنوب السودان، وشاهدنا جميعا خطابه وشاهدنا جميعا الدعم والسند الذي يجده. نعم. مرشح الحركة الشعبية ياسر عرمان عندما كان يدير حملته الانتخابية في شمال السودان وجد أيضا تأييد كبير جدا من قطاعات مختلفة. كل ذلك يشير إلى أن وحدة السودان هي الغالبة وليس الانفصال. نعم. الرأي المحايد وأخيرا لأننا لم يتبقى نعم. هناك مخاطر ومشكلات حقيقية أكبر من أن تحلها الانتخابات المقبلة، وتحتاج إلى توافق بشأنها. وأعتقد أنه وحدة السودان التي نقول أنها تحتاج إلى معجزة حقيقية الآن لتحقيقها، هذه المعجزة في حقيقة الأمر هي ليست معجزة، وإنما تتمثل في توافق الأطراف على حل يخرج البلد من هذا النفق. دعوني أشكر ضيوفي الأعزاء في مشهد اليوم الأستاذ عبد الملك النعيمي، وهو المستشار الإعلامي لسفارة السودان والقيادي في حزب المؤتمر الحكم. شكرا فندم، نورتنا. شكرا لك. الأستاذة أسماء الحسيني كانت أيضا ضيفا، حلت معنا في مشهد اليوم محللة كرأي محايد في هذا المشهد، وهي المحلل المتخصص في الشؤون السودانية بصحيفة الأهرام. نورتنا. شكرا لك. وكان معنا أيضا الأستاذ عبد حماد القيادي في حزب الأمة أو المحلل السياسي كما. شكرا فندم. هذا مشهد جديد في دولة عربية أخرى. إلى اللقاء.